سلام، اليوم ندير لكم روتيني في مدينة كاش في تركيا. بعد ما كلينا هذا البنغالو، واش راني ندير في الايام تاعي؟ راح تشوفوا ايام مختلفه، كل مرة واش ندير. كيما اليوم الصباح ما درتش القهوة الصباح، مرات ندير في الدار، مرات نخرجوا الصباح ناكلوا برا. Alors اليوم خرجنا كلينا فطور صباح تركي. وحده قالت لي عيفتي لي قلبي بالفراره، صح قلت لها نحب الفراره بالعسل، قتلتني بالضحك. بصح البنات هذيك الفراره ماشي كيما راكم تتخيلوا، هذيك الفراره شغل جاية كي بحال واش يعيطوا لها، كريمه، voilà. من بعد جات لي هذه القطه، وليت للدار جات لي هذيك القطة دائما مسكينه تجي الصباح، عطيت لها خطره تاكل، ولات دائما تجي لعندي الصباح، ولات تحبني وانا ثاني حبيتها. ومن بعد غسلت شوية دوك ماعن ودخلت غسلت خطره الحوايج وبردت الحالة شوية باش نريح. هذا النهار زعما الصباح ما رحتش للبحر، كنا حنخرجوا الحشيه، يا اما نخرج الصباح يا اما نخرج الحشيه، فهمتوا؟ كيما اليوم الصباح حبيت نقعد نبرونزي في la piscine والحشيه نخرج. دوك تشوفوا الحشيه واش ندير. هنايا ميرو هبلني، رقدتو ودرت les fruits تاوعي ورحت شوية برونزيت وتشمست وعمت، ومن بعد نخليكم تشوفوا. وبعدها جات الحشيه، دوشت وبدلت وخرجنا. وين رحنا؟ كنا رايحين مارينا كاش، OK، يعني في كاش عندهم مارينا. وشوفوا هذاك الجو شحال شباب وهذاك المنظر الرائع الخلاب. حبس في هذه البلاصة، قلت له لازم تحبسني نتصور شوية، وضربني شوية الشمس، الله الله، ونشوف هذاك المنظر الرائع. وعيشوا معايا اللحظة، شوفوا شحال الشباب. وهنايا كما راكم تشوفوا ديك الجزيرة البعيدة هذيك اليونان، OK. وكاين حتى بابور يديك اليونان ماشي بعيد بزاف، تروحي لواحد الجزيرة اسمها رودوس في اليونان. هنا وصلنا لهذيك البلاصة، المدينة الصغيرة اللي تما كاين بزاف ناس، كاين بزاف ناس وبزاف دور. ومن بعد رحنا درنا شوية ورحنا لهذا المطعم كلينا. وفكرتكم في الايام تاع اليوتيوب كان عندي فيديو في نفس المطعم very very cute، وكلينا واش كومونديت انا وميرو امرام. ومن بعد رجعنا للدار وسمعت شوية غنا، درت الحالة، المهم حاله يعجبكم الحال. Voilà هذه هي، خليتكم تعيشوا معايا الروتين تاعي تاع اليوم. غدوه ان شاء الله نوريكم روتين واحد اخر.